سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير ان شاء الله يا ربي، تكونوا بصحة مزيانه. اليوم جبت لكم هاد les modèles، هذا موديل بوحدو وهذا اللي الفوق كيتلبس هنايا موديل بوحدو. شوفوا بهذا هنايا عندنا الجويبات فيهم حتى صديفه هكا، شوفوا، ولبستها مع السبادريه. نهبط لكم شوية تشوفوا. شوفوا البنات، لبستها مع السبادريه، كسيوه لتحت كتجي قصيرة شويه، هي طويلة الا حيدتو هذا الفوق كتجي طويلة من هنايا ومحترمه. ملي كتحيدي هادي كتلقاي واحدة اخرى ثاني بحالها لتحت، شتيها؟ انا هادي درتها هنايا، هادي الكميمة تبارك الله طوالي طوالي الكمام. شوفوا خدمناهم بلاستيك، وهنا شوفوا les détails كيفاش مخدومين هنايا، فريفرات هنا. البنات الا حبيتو، الا بغيتو البنات، الا بغيتو مثلا ما ديروش الكتيفات طايحين هنايا، رانا نعاود نصيبهم لكم هنا، يجيو الكتيفات عاديين وماشي طايحين، كتجي زوينة مع هذا، كتجي غزاله مع هذا. درنا لكم البنات اللوينات، كاين هذا، كاين ال gris. هيا اختي، اليوم غادي تجي معايا واحد الضيفه، ضيفه. عليكم. سلام. كنتمنى كاملين تكونوا بألف خير. اليوم جبنا لكم واحد الموديلات فنين رائعين غتهبلوا عليهم. كتخيط خياطة واعرة وكدوم، حق الله الا حوايج باقيين عندي شي 3 سنين دابا وبحال يلاه باقي يلاه خيطهم. الا ملي كنلبسهم كيبقاو كلشي كيقولوا لي واعر هاد الحوايج، امتى خيطتيهم؟ اخبارك صدمتني. 3 سنين عندي. والله صدمتني يا ربي. المهم البنات، شوفوا هادو الكسيوات اللي سوا يعني مع اللبسه اللي غادي نوريكم، نفس الثوب غير بلون اخر مع اختي. غنشوفوا اللبسه اللي صوبت لاختي. هنايا شوفوا، هنايا veste بالسريويل ديالها، بالقميجه ديالها، حتى هادشي كله حنا، هادشي كله انا مصوبه هذا كله. voilà، شو انا لبست معاها سبادريه. هانتوما السريويل كيجي مفتوح شوية من هنا، فيه واحد الصديفه واخا ما كيبانش مزيان من تمايا، ولكن زوينة كتجي بحال هكا القميجه. كتجي بحال هكا. شوفوا حتى من اللوريف شي غزاله في الجنيب. هنا كيجيو فيها واحد الصديفات، هنايا جوج صديفات، وهنا كتجي فيها غير صديفه وحده. طايه double XL هذه اللي لابسه البنات، راه لا كاميرا لا ايفون. qualité صراحة qualité. نهضر لكم بعدا على اللبسه. شوفوا قميجه هنايا درنا ليها فريفرات، بلاتي نشوف الكاميرا هنا، درنا ليها هنايا الفريفرات، وهذه ديال la veste. فوق ضروري ما يديروا ليها، كتلبسوه مع كسيوه بحال هادي، ولا كتلبسوه هكا مع سريويل و body. حتى كاين صوري ليها مع ال body حتى هو كتجي غزاله. بغيتو نلبسو لكم باش تشوفوا، نلبسو لكم تشوفوا. المهم نهضر لكم على هاد الكسيوه هادي حتى هي. شوفوا من هنا جاية هكا مفريفره، ومن هنايا تاني فيها تفرفيره، ومن هنايا ليها لاستيك، لاستيك غزاله. شوفوا كي كتجي اللبسه. توريهم هذا بالمحيط انا هذا تتكملي على ديك الكلام اللي كنتي بديتي، ولا شي ملابس ولا شي حاجة نحاول نجي تمايا. غير غطا ديك العلاقة اللي كتكون موراك كيكونوا فيها الحويجات هذيك كتاتيريك على اللبسه اللي كنكون انا لابسه. داكشي علاش كنحاول éviter شي حاجة كتكون مورايا. المهم نوريكم هذا، نوريكم هاد الكسيوه بزاف. سلام، ورجعنا لكم اللبسه الثانية البنات. نمشيو كامل بجوج. اجي شوفي شوفي انا اختي، هادي بالكسيوه، هادي كسيوه وهذا بسريويل. عرفتي راه جاتك كتحمق. ما شاء الله. والله العظيم جاتها غزاله غزاله. وعاد عطيني معاك هذا الاخر. شوفوا البنات اللون في اللون كيجي كيحمق معاه. شوفوا وهبطي الكريمات وهنا تاني. مريحه كيفاش كتجي بزاف. غزاله غزاله. مريحه بزاف. شوفوا البنات، شوفوا. هذا، شوفوا بالسريويل ديالو، عرفتي كتحمق بزاف. هنايا السنيطه، هنايا العود ديالها كيفاش جا. شوفوا الصيفات شحال زوينين، الطابع ديالهم زوين. مني غتشوفوه مباشرة غادي يعجبكم اكثر من الفيديو، حيت غادي يعجبكم. التصوير ما كيعطيش الحق ديال الحاجة. عاد فاش كنت كنقول لكم والله ما كاين. ما شاء الله غزال. Oversize. Non هذا لا، هذا oversize. Oui هذا oversize. صافي شوفوا انا الدبدوبه. Non. شي واعرة فن. واقيلا هادو ما غنبيعهمش لكم. نصدق لابسه معاهم. زيدني عليك. Classe. زيدني عليك. انا هادي راه تحماق ليا اليوم ماما. ناري هاد حمقني والله حتى غزال. هاد l'ensemble واعر، هذا جمع كلشي، ولكن اكثر حاجة جمع هادي. هذا جمع هاد اللون مزيان، جمع هاد اللون غزال. ويا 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 ويا. هادي مريحه بزاف و classe غزالة. ومرتاحه فيها. البنات هذا بحال الصوف، شوف تيرا ما شاء الله ما شاء الله فن. ديري ليه هاد اللعيبات السميطه، وهنايا كيجيو صديفات بحال هاد السميطه، شتيهم كيجيو هنايا. عرفتي حمقوني صراحة. Bye bye، بسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في موديلات اخرين. نعاود نلبس لكم البنات هذيك بالسروال، نشوف ال taille قدي انا كيفاش غتجي، حتى تعطيني سلمى في اختي هذاك. صافي من الاحسن. ما كثرت ما تحسب لي انا راسي ما لابساش وحق الله. الا مريحة بغيت نعطيها وسخونة. لك، بغيت نعطيها لك من هنا كنلقى راسي لابسه. مريحه وسخونه. شوفوا دافية. القميجه اللي كانت لابسه اختي السروال ديالها، الثمن ديالهم الكسيوات البنات 3800. ما بغيتش نقول لكم 4200، ما بغيتش نقول لكم 4600، وما بيناش نديرو 4000 وبغيت ندير واحد ال solde اللي زوين وكلشي يلبس، كلشي يلبس. والبنات راه حتى المونطوات شوفوا الثمن ديالهم 3800. صالحة متشوقة نشوفك تقيسي لينا هاد اللبسة هادي، بغيتك تقيسيها لينا. ان شاء الله يا ربي. هي انا نقيس لكم البنات هادي باش ما غادي حتى بلاصة كنصوروا. صوروا. حوايج الناس سمع. هادو تاوعنا. ايوا قلتيها حوايج الناس. هادو تاوعنا. كنصوروا حوايج الناس ماما. انتي غزاله، انتي فنه، انتي الحب. فنة. Voilà البنات، شوفوا عاوتاني لبست لكم هذيك اللبسه، حتى بغيت نسالي وانا نقول لا، حيت كاين الناس اللي كيبغيو يلبسوا، كاينين الناس اللي كتلبس قدي كتقول لي خصك تلبسيها باش نشوفوا واش تجيني انا ولا ما غتجينيش. Voilà البنات هانتوما شوفوا كيفاش جاتني اللبسه هادي، ماشي الكسوة، هذا السروال. شوف هادي اللبسه بالسروال ديالها، شوفوا البنات السريويل ديالها، شوفوا كيفاش كتجي، تجي غزاله وكتجي طويلة من هنايا. لبستها هكا مع سبيبيدري. عاودت كنقول لكم بلي الا بغيتو تحيدوا هاد السميطه كتحيدوها، بغيتي تخليوها عادي تخليوها اللي بغيتو نتوما واللي. شوفوا البنات عندكم الحق، البنات عندكم الحق تبدلوا هادي الا ما بغيتوش هاد الفضيه هادي، بغيتو مثلا هانتوما ما بغيتوش هاد الفضيه عندكم الحق تبدلوها بهادي. شفتوا كيفاش كتجي؟ ولا نصوبها لكم نوريها لكم احسن تشوفوها. انا اي حاجة نوريها لكم في la vidéo باش تكونوا نتوما مرتاحين، واخدين اللبسه ديالكم ومرتاحين. شوفوا البنات هانتوما، شو انا ندير لكم هاد الطريقة هادي مهمة باش نوريكم. شوفوا كيفاش جات هادي غزاله ياك. شفتوا وداكشي هاي، شوفوا غزاله طايحين من هنا. حبيتو تاني هكا كنصوب لكم بحال هكا، ولكن انا حبيتهم طايحين، عرفتي كيجيو غزالين والله، في الواقع كيجيو زوين والله الا classe. هانتوما جا نفس ال marron مع ال marron، جا غزاله، جات فنه. هبط لكم حتى السريول تشوفوا كيفاش كيجي السروال عريض، ما لاصقش البنات نهائيا، ما لاصقش كاع. بغيت نعاود البنات نوريكم هذا ملبوس معاه والسروال، شوفوا كيفاش غادي يجي في اللبسه. دابا هذه حيتاش الطايه شي طايحين، كتيفات طايحين غير شوية، كتلبسي غير بالعقل وهكا راه يتلبس لك مزيان، حيتاش هادو الكتيفات طايحين، فهمت؟ كيكونوا الكتيفات طايحين. voilà البنات هانتوما لبست لكم مع هذا، شوفوا كيفاش جا في اللبسه. كيفاش جا مع السريوي، جا غزال. شوفوا كيفاش في اللبسه، هادشي اللون اللي في اللبسه راه تقول سبحان الله، نفس الصوف ولا نفس الخيط اللي مخدوم به هنايا. ceinture شوفوا حتى غزال. حتى فاش كنصوب هذا مع هاد، وشوفوا مع السروال كيفاش جا. كنتمنى البنات يعجبكم la vidéo، وما كنسوش ديروا لي j'aime كومونتيرات، واللي حبيتوها حنا اللي كنخدموا هادشي، يعني اي حاجة بغيتوها غير كتبوها لي في ال commentaire نعاود نخدم عليها ان شاء الله. البنات اللي كيسولونا على المونطوات ان شاء الله السيمانة الماجيه ان شاء الله نحط لكم les manteaux، كاينين فيهم هادو، كاينين فيهم اللي بالكمايم ديالهم، كاينه taille double XL و taille M و taille L و taille XL. المهم البنات اللي حبت شي حاجة كمية كتكون قليله، حيتاش علاش البنات كتكون الكمية قليله؟ لحقاش حنا كنكونوا خدامين في خدمة اخرى ان شاء الله باذن الله. يعني الى تسالى هاد les modèles وطلبتي منا نعاودو ليك الخدمة نفس les modèles، كيوقع لينا retard على خدمة اخرى. داكشي علاش انا كيفاش كنحط الحاجة للبيع اللي سبقوا خداو بصحتهم وبراحتهم، وحتى نعاودو نخدموا لكم موديلات اخرين وان شاء الله راه غادي يبقى الجديد. انا الحمد لله بديت كنحط في اليوتيوب، يعني كاع اللي ما شافش story 24 ساعة يدخل اليوتيوب فوقاش ما بغى يشوف الفيديو، مرحبا. حنا راه حاطين هاد الشيء هاد سميتو، والله لا الخدمة اللي كنخدموها كنبغي نوصلها لكم من القلب، كنبغيها توصلكم من القلب. الله يحفظكم ليا وشكرا لكم على كلامكم الزوين، وكنحبكم بزاف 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 البنات. المهم راني البنات كنقول لكم bye bye، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله مع مونطوات اخرين، وكنتمنى لكم كل خير يا ربي، والله يحفظكم ليا كاع الكليانات اللي كيتقدموا من عندي واللي كيقولوا لي كلمة زوينة في حقي، الله يكبر بكم والله يعطيكم الخير. كنشكركم بزاف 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 البنات. المهم bye bye، ونخلي لكم فيديو اخر ان شاء الله نتلاقاو فيه. السلام عليكم.